عزيزي المتعلم، دائما في مادة علوم الطبيعة والحياة في المقطع الثالث الذي يتعلق بالوراثة والمعنون تحت انتقال الصفات الوراثية، تطرقنا إلى المقطع البيداغوجي الأول الذي يتكلم عن تشكل الأمشاج إلى الإلقاح، ثم المقطع البيداغوجي الثاني دعامة انتقال الصفات الوراثية، حيث قدمنا خلال الحصة الفارطة النشاط الأول المتمثل في إبراز الصفات الوراثية التي تميز الفرد. ومن أهم المعلومات المقدمة خلال الحصة السابقة الصفات النوعية، وقلنا بأن الصفات النوعية هي مجموعة الصفات التي تشترك بين أفراد جميع البشر، أي أنها الصفات التي تميز النوع، تميز أفراد البشر. إذن الصفات النوعية هي مجموعة، نستطيع أن نقول عنها بأنها مجموعة العلامات أو الصفات التي يشترك فيها أفراد البشر، أي أن الصفات النوعية التي تميز البشر هي مجموعة الصفات التي يشترك فيها كل أفراد النوع البشري. الصفات المكتسبة وهي مجموعة الصفات المكتسبة من المحيط الخارجي، والفرق بين الصفات المكتسبة والصفات النوعية أن الصفات النوعية تورث عبر الأجيال، أما بالنسبة للصفات المكتسبة فهي لا تورث. إذا نستطيع أن نقول عنها بأنها مجموعة الصفات أو مجموعة العلامات التي تكتسب من المحيط الخارجي، تكتسب من المحيط ولا تنتقل عبر الأجيال. إذن من خلال ما تطرقنا إليه خلال النشاط الأول والذي يتمثل في إبراز الصفات النوعية وتحديدها، والصفات المكتسبة من المحيط الخارجي وتحديد مثل هذه الصفات، نذكر مثلا العضلات المفتولة. الآن سنتطرق إلى النشاط الثاني الذي يتكلم عن تحديد هذه الصفات الوراثية ومقرها. إليك النشاط الثاني عزيزي المتعلم المعنون تحت أبين مقر المعلومة الوراثية. سبق وأن تطرقنا إلى أن الآباء تحمل صفات جسمية تشبه صفات الأبوين. هذه الصفات التي تنتقل من جيل إلى آخر تدعى بالصفات الوراثية. سؤال: ما هو مقر المعلومات الوراثية؟ من المسؤول عن حمل الصفات الوراثية من الآباء إلى الأبناء؟ وللإجابة عن هذه الأسئلة يجب أن نتطرق إلى أو تحديد العناصر الخلوية التي تحدد الخلية، ومن هو المسؤول عن في هذه العناصر عن انتقال هذه الصفة الوراثية. عزيزي المتعلم، إذا قلنا بأن النشاط الثاني معنون حول أبين مقر المعلومات الوراثية. إذن كيف سأبين مقر المعلومات الوراثية؟ قبل الإجابة عن هذا التساؤل لابد من تحديد مفهوم الخلية وماذا تحوي الخلية لتحديد العنصر المسؤول عن نقل هذه المعلومات الوراثية. إذن كما قلت عزيزي المتعلم بأن الخلية أو ينطلق الفرد الجديد انطلاقا من البويضة الملقحة. مكونات البويضة الملقحة سهلة: بويضة ملقحة أو مخصبة تحوي غشاء هيولي أو غشاء سيتوبلازمي، غشاء هيولي أو غشاء سيتوبلازمي، وتحوي النواة، وتحوي أيضا السيتوبلازما أو الهيولة.
إذا البويضة الملقحة ثنائية الصيغة الصبغية 2 عند الإنسان تساوي 46. ماذا تحوي البويضة الملقحة؟ تحوي غشاء هيولي، وتحوي سيتوبلازما أو هيولة، والنواة. الإشكالية المطروحة خلال هذه الدرس: ما هو العنصر الخلوي المسؤول عن نقل هذه الصفات الوراثية؟ هل هو الغشاء الهيولي أو النواة أو السيتوبلازم؟ إذن نقوم بكتابة الإشكالية أو المشكل، والمتمثل في تحديد أو كيف يتم تحديد العنصر الخلوي المسؤول عن نقل هذه الصفات الوراثية. ما هو العنصر الخلوي المسؤول عن نقل الصفات الوراثية؟ والإجابة عن هذا المشكل لا بد من المرور أولا عن تحديد المقر، ثم نقوم بدراسة الصفات الوراثية وارتباطها بمكونات هذا المقر. سنقوم بتحديد المقر بالضبط انطلاقا من شرح الوثيقة التالية. إذن عزيزي المتعلم، قلنا للإجابة عن هذه الإشكالية نقوم بكتابة أولا أو بتحديد مقر المعلومة الوراثية. نقوم بتحديد انطلاقا من هذه التجربة الموجودة على اللوح للإجابة عن الإشكالية المطروحة والمتعلقة بتحديد مقر المعلومات الوراثية. نتتبع هذه الوثيقة الموجودة على الكتاب المدرسي صفحة 105 والمتمثلة في بروتوكول ونتائج تجربة نقل النواة عند البقرة. في هذه الوثيقة موجود بقرتين. البقرة الأولى ذات لون أبيض وأسود، والبقرة الثانية حمراء قاتمة. البقرة الأولى نقوم بعزل بويضة ملقحة بدأت في طور التكوين الجنيني. البويضة الثانية المأخوذة من البقرة الحمراء هي بويضة ملقحة، أو نسحب نواة البويضة غير الملقحة لم يتم تلقيحها بعد، ثم نقوم بنزع نواتها. إذن لدينا بويضة ملقحة في طور التكون الجنيني، ولدينا بويضة غير ملقحة منزوعة النواة. نقوم بأخذ خلية من الخلايا التكوين الجنيني ونقوم بنزع نواة هذه الخلية فقط ونزرعها في البويضة منزوعة النواة المأخوذة من البقرة الحمراء. نزرع نواة إحدى خلايا الجنين في البويضة، ثم نقوم بزرع هذه البويضة الجديدة في رحم أي بقرة مهما كان لونه. النتيجة: أيا كانت البقرة الحاملة للبويضة فإن العجل المتحصل عليه يبدي كل الصفات الظاهرة للبقرة البيضاء السوداء. نعيد بسرعة: بقرة بيضاء وسوداء وبقرة حمراء قاتمة. نأخذ من البقرة الأولى بويضة ملقحة في طور التكوين الجنيني، من هذه الخلايا نأخذ النواة ونقوم بأخذ بويضة غير ملقحة من البقرة الحمراء، ننزع نواتها ونزرع النواة المأخوذة من البويضة في طور التكون الجنيني في هذه البويضة المأخوذة من البقرة الحمراء، فتكون النتيجة بقرة بلون أبيض وأسود تشبه البقرة الأم أو البقرة البيضاء السوداء. إذن من خلال
هذه التجربة نفهم بأن الصفات المتحصل عليها في العجل ذا اللون الأبيض والأسود قد نقلت عن طريق نقل هذه النواة من البقرة البيضاء والسوداء. أما بالنسبة للبقرة الحمراء فلم يظهر أي لون من هذه الألوان على البقرة أو على العجل المتحصل عليه، أي أن النواة هي مقر المعلومات الوراثية. وللتسهيل أيضا هذه التجربة نقوم بشرح التالي. عزيزي المتعلم، لشرح أكثر للتجربة المقدمة سابقا والتي تتمحور حول مقر المعلومات الوراثية، حيث أخذنا في هذه التجربة بقرة ذات لون أبيض وأسود، وبقرة ذات لون أحمر. البقرة ذات اللون الأبيض والأسود أخذت منها بويضة ملقحة في الطور الجنيني أو في طور التكوين الجنيني. بويضة ملقحة في طور التكوين الجنيني، أي بدأت في انقسامات لتشكيل خلايا عدة. البقرة ذات اللون الأحمر أخذت منها بويضة غير ملقحة. من البويضة الملقحة المأخوذة من البقرة ذات اللون الأبيض والأسود في طور التشكل الجنيني نقوم بأخذ النواة فقط، نواة خلية من هذه الخلايا في طور التشكل الجنيني، ونقوم بأخذ من البويضة غير الملقحة نقوم بأخذ ليس النواة، ننزع منها النواة ونترك باقي المكونات. إذن يبقى الغشاء الهيولي والهيولة. ثم نقوم بعملية زرع النواة المأخوذة من البويضة الملقحة في طور التكون الجنيني، ونقوم بعملية زرعها في النواة أو في البويضة المأخوذة من البقرة ذات اللون الأحمر منزوعة النواة. نقوم بأخذ هذه النواة ونزرعها هنا لتشكيل خلية كانت منزوعة النواة، بويضة غير ملقحة منزوعة النواة. أخذت نواة من البويضة الملقحة في طور التكون الجنيني لتشكيل بذلك خلية متكاملة. هذه البويضة المتكاملة بعد فترة زمنية محددة ستعطي فردا جديد، اللون لهذا العجل الجديد بلون أبيض. اللون الأبيض والأسود المتحصل عليه، اللون الأبيض والأسود المتحصل عليه لهذا الفرد الجديد أخذ من البقرة ذات اللون الأبيض والأسود التي أخذنا منها نواة لبويضة ملقحة في فترة التكوين الجنيني، وقمنا بزرعها في نواة لبقرة الحمراء. الفرد الجديد عجل أبيض وأسود. العجل الأبيض والأسود هذه الصفات نقلت هذه الصفات من البقرة ذات اللون الأبيض والأسود وصولا إليها عن طريق النواة التي تبين أو التي تكون مقر للمعلومات الوراثية. عزيزي المتعلم، إذا قلنا بأن أو قمنا بتحديد مقر المعلومات الوراثية، ثانيا سنقوم بمقارنة سلوك الصبغيات أثناء انتقال أو لتشكيل الصفات الوراثية. مقارنة سلوك الصبغيات بانتقال الصفات الوراثية.
أي أن الصفات الوراثية المحمولة على النواة، الصفات الوراثية المحمولة على النواة كيف يمكننا تفسيرها عن طريق الصبغيات، أو ما هو السلوك الصبغيات الذي يظهر هذه الصفات الوراثية. انطلاقا من التجربة التالية تستطيع فتح الكتاب صفحة 106 ومتابعة هذه الوثيقة لشرحها ومن ثم تحديد سلوك الصبغيات بانتقال هذه الصفات الوراثية. من أجل دراسة انتقال صفة وراثية عند الفأر تم استعمال سلالة نقية ذات شعر رمادي وسلالة نقية ذات شعر أبيض. سلالة نقية أي مأخوذة، إذا قلنا بأن السلالة النقية بيضاء، ما معنى هذا؟ معناها الآباء بلون أبيض، الأجداد بلون أبيض، كل أفراد السلالة بنفس اللون أبيض، أخذ هذا الفأر. وإذا قلنا سلالة نقية ذات شعر رمادي معناها أن الفأر الرمادي مأخوذ من أبوين وأجداد وكل أفراد السلالة ذات لون الرمادي. انتبه جيدا في الوثيقة، فأر أبيض من سلالة نقية وفأرة رمادية ذات اللون الرمادي من سلالة نقية أيضا. سنقوم بشرح الصبغيات كيف تعطي هذه السلالة النقية. أفراد الجيل الأول، كل أفراد الجيل الأول المتشكلة عن هذا التزاوج بين الفأر الأبيض والفأرة الرمادية كانت نسبة 100% فئران رمادية هجينة، وهنا مصطلح جديد ولا بد من شرحه. فئران هجينة ذات لون ظاهري رمادي اللون. عند التزاوج بين هذه الفئران الهجينة شكلت أفراد للجيل الثاني، تزاوج أفراد الجيل الأول مع الجيل الأول، يعني فئران رمادية هجينة مع فئران رمادية هجينة، فكانت النتيجة إعطاء فئران 25% من هذه الفئران بلون أبيض نقي، و25 من هذه الفئران 25% من هذه الفئران من لون رمادي من سلالة نقية، و50% من لون رمادي هجين. أيضا إذا استمر هذا التكاثر بين الفئران الرمادية الهجينة لتشكيل أفراد الجيل الثاني، فإنها لاحظ جيدا تعطي نفس النتائج المسجلة في أفراد الجيل الأول. الجيل الثالث، تزاوج الجيل الثاني مع الجيل الثاني للفئران الرمادية الهجينة، فكانت النتيجة 25% من الفئران بيضاء من سلالة نقية رغم أن آبائها رمادية، و25% فئران رمادية من سلالة نقية، و50% فئران رمادية من سلالة هجينة. لتفسير هذا الأمر وراثيا كيف تظهر هذه الصفات الوراثية المختلفة، علما بأن الآباء من سلالة نقية، لتتبع هذه المراحل لابد من شرح الوثيقة الثانية التي تعكس كيف انتقلت هذه الصفات الوراثية نقوم من خلالها بهذا التفسير. نفرض أن الفأرة الرمادية تحمل في إحدى أزواج كروموزوماتها عامل اللون الرمادي جي، إذن الفأرة جريز لون رمادي، بينما الفأر الأبيض يحمل على الزوج الكروموزومي الموافقة عامل اللون الأبيض بلون. فأر أبيض من سلالة نقية، الجينات أو الكروموزومات الموجودة في هذه الخلايا تتوضع في شكل أزواج. زوج الكروموزوم أي كل كروموزوم إذا قلنا نقي فهو يحمل صفات متماثلة. لاحظ في هذا الرسم بأن الفأر الأبيض النقي يحوي زوج صبغي، أي أن الصبغيين في اثنين
يحملان صفة اللون الأبيض. فأر رمادي أو فأرة رمادية من سلالة نقية، أي أن الصبغيات المتوضئة في هذه الخلايا تتوضأ في شكل أزواج. الزوج الصبغي المسؤول على إظهار هذه الصفة يحمل اللون جي واللون جي، يعني كل صبغي يحمل نفس التمثيل أو نفس التكوين الوراثي. تشكل الأمشاج أو تشكل الأعراس الذكرية والأعراس الأنثوية، أو الأمشاج الذكرية والأمشاج الأنثوية اللي هي خلايا تناسلية ذكرية وأنثوية، تمر بمرحلة الانقسام المنصف، أي يختزل فيها عدد الصبغيات إلى 2 لتشكل بذلك لتفترق وتشكل كل كروموزوم يكون في بويضة أو يكون في نطفة واحدة. بالنسبة لنفس الشيء للفأرة الرمادية، تمر هذه الخلايا بانقسام منصف لتفترق الصبغيات وتشكل بذلك الأعراس الأنثوية. في كل عروس أنثوي أو مشيش أنثوي صبغي يحوي اللون الرمادي. إذن ثم تحدث عملية الإلقاح والإخصاب لتشكيل أفراد الجيل الأول. إما النطفة الأولى تقوم بتلقيح البويضة الأولى لتشكيل فرد جديد يحوي المواصفات ب وج، أي الصفات الوراثية محمولة على الصبغي باللون الأبيض واللون الرمادي. وظهور اللون الرمادي دليل على أن هذه البويضة الملقحة قد أعطت الصفة السائدة أو الصفة الظاهرة والتي سيتم شرحها في ما بعد. بالنسبة للبويضة الثانية، لاحظ أنها تشكلت من النطفة الثانية النطفة الثانية والبويضة غير الملقحة الثانية لتشكيل بويضة ملقحة تحوي جينين أو تحوي كروموزومين. كل كروموزوم يحوي صفة من الأب وصفة من الأم لتشكيل أفراد الجيل الأول بشكل متماثل. كل أفراد الجيل الأول يحملان صفة واحدة اللي هي صفة اللون الرمادي، أي أن الصفة الظاهرة بنسبة 100% تدل على صفاء الأمشاج، أي أن الأمشاج مأخوذة من سلالات نقية، أي أن الآباء أنقياء. إذا استمر التزاوج بهذا الشكل لأفراد الجيل الأول، سيمر أيضا على فترة تكوين الأمشاج الذكرية والأمشاج الأنثوية، ثم حدوث الإخصاب أو الإلقاح لالتقاء المشيج الذكري مع المشيج الأنثوي لتشكيل البويضة الملقحة لإعطاء أفراد جديدة. كل أفراد الجيل الثاني بنسب تطابق النسب الموجودة في الجيل الثاني على الرسم، يعني الجيل الأول مع الجيل الأول يمد الجيل الثاني بنسبة 25% فئران بيضاء نقية، و25% فئران رمادية نقية، و50% فئران هجينة رمادية. سنقوم بهذا التفصيل بصورة أوضح على الرسم التالي. إذن عزيزي المتعلم، لشرح الوثيقة التي أمامكم في صفحة 106، الفأر المأخوذ هو فأر أبيض اللون نقي، أي أن الخلية المأخوذ منها الكروموزومات منحدرة من الآباء والأجداد، كروموزومين يحملان أو زوج الكروموزومي يحملان نفس الصفة الوراثية اللي هي اللون الأبيض والمرموز له ب بلون. هذا بالنسبة للفأر الأبيض. ذكر. أما بالنسبة للأنثى وهي فأرة رمادية نقية،
مثل الفأر الأبيض نقي. ما معنى فأرة رمادية نقية؟ أي أن الكروموزومات التي تظهر هذه صفة اللون الزوج الكروموزومي، أي الكروموزومات المتقابلة في اثنين، سنجد فيها لون يمثل اللون الرمادي، والذي نرمز لهذا اللون بالرمز جي، أي لون هذه الفأرة جريس. الآباء فأر أبيض نقي مع فأرة رمادية نقية. الآباء رمز التزاوج أي حدث تزاوج بين الفأر الأبيض والفأرة الرمادية لتشكيل ما يعرف بالأفراد الجديدة. من الآباء قبل انطلاق الأفراد الجديدة يتشكل المشيج الذكري والمشيج الأنثوي مرورا بالانقسامات. إذا من الآباء راح نمر مباشرة إلى الأمشاج أو الأعراس. الأعراس نقصد بها النطاف والبويضات. الأمشاج نفس الشيء، وهي مجموعة الخلايا التناسلية الذكرية والأنثوية. بالنسبة للفأر الأبيض يمر بانقسام منصف يختزل فيه عدد صبغيات لتشكيل ما يعرف بالحيوانات المنوية، وتتفرق هذه الصفات أو تتفرق هذه الكروموسومات لتعطي أو لتظهر في كل مشيجة عن حدة. إذن لاحظوا جيدا بأن الكروموسومين ينزل كروموزوم ليكون في النطفة الأولى، والكروموزوم الثاني يكون في النطفة الثانية. بالنسبة للفأرة الرمادية النقية، الفأرة الرمادية النقية بهذه الكروموسومات راح أيضا تشكل أمشاج أنثوية، تسمى الاثنين تشكل أمشاج أنثوية بعد مرور على انقسام منصف. الأول يختزل فيه جزء من الصبغيات أو نصف الصبغيات، والثاني انقسام خيطي متساوي لتشكيل الأمشاج الأنثوية والتي تحمل هذه الكروموزومات المتفرقة. لاحظ بأن الكروموزوم ينزل ليكون البويضة هنا، والكروموزوم الثاني ينزل ليكون البويضة على مستوى هذا أو كما تلاحظ في هذا الرسم. ثم تحدث عملية الإخصاب. الإخصاب أو الإلقاح هو اندماج نواة المشيج الذكري مع نواة المشيج الأنثوي. لاحظ وتتبع معي جيدا، إما هذه النطفة ستقوم بالتزاوج مع هذه البويضة. إذا تزاوجت هذه النطفة مع هذه البويضة تعطي بويضة ملقحة أو بويضة ملقحة التي تعطي فرد جديد يحمل الصفتين معا. الصفة الأولى المأخوذة من النطفة من المشيج الذكري ب، والصفة الثانية باللون الأزرق هنا تشكل الصفة الثانية وهي اللون الرمادي. إذن الفرد الأول يحوي زوج من الصبغيات. الكروموزوم الأول محمول عليه صفة اللون الأبيض المأخوذة من الأب النقي، والكروموزوم الثاني يحمل صفة اللون الرمادي المأخوذ من الأم النقية. ما هو المظهر الذي يعطيه هذا الفرد؟ سيكون باللون الرمادي الهجين، ظهور اللون الرمادي الهجين. ما معنى كلمة هجين؟ أي يحوي كروموزومين غير متماثلين، إحداهما يحوي صفة اللون الأبيض والثاني يحوي صفة اللون الرمادي. نواصل بقية الإخصاب. إذا قلنا بأن النطفة الأولى تلقح البويضة الأولى، أو النطفة الأولى تقوم بعملية تلقيح البويضة الثانية لتشكيل فرد جديد يحوي كروموزومين لون أبيض ولون رمادي.
أيضا الصفة الظاهرة هو اللون الرمادي الهجين، الرمادي الهجين. لماذا قلنا هجين؟ لأنه يحوي كروموزومين، كل كروموزوم يحوي صفة، وظهور الصفة هذه سنقول بأنها مستقبلا بأنها الصفة السائدة. التصامب الآخر إما النطفة التي تحوي اللون الأبيض تقوم بتلقيح هذه البويضة لتشكيل فرد جديد يحوي نفس الشيء، لون أبيض ولون رمادي. ومظهر هذا الفرد أيضا بلون رمادي. الإخصاب الآخر إما هذه النطفة تقوم بتلقيح هذه البويضة لإعطاء فرد جديد يحوي كروموزومين، كل كروموزوم يحمل صفة. الكروموزوم الأول يحوي صفة اللون الأبيض، والكروموزوم الثاني يحوي صفة اللون الرمادي. أيضا يظهر هذا الفرد يظهر هذا اللون أو هذا الفرد بلون رمادي هجين. لاحظ بأن كل أفراد الجيل الأول الناتجة عن إلقاح الآباء تسمى أفراد الجيل الأول، وهي الناتجة عن إلقاح أو إخصاب الآباء لتشكل لون رمادي بنسبة 100%، أي أن كل أفراد الجيل الأول الناتجة عن تزاوج الآباء أعطت 100% بنسبة لون رمادي هجين. إذن سنقوم بعملية شرح بعض المصطلحات المذكورة خلال تحليل هذه الوثيقة، منها السلالة النقية ومنها السلالة الهجينة أو الصفة الهجينة. تظهر الصفة النقية هي الصفة الظاهرة في حالة ما إذا كان الكروموزومين متماثلين، إذا كان التكوين الوراثي متماثل. أما الصفة الهجينة هي الصفة الوراثية المحمولة أو تظهر هذه الصفة إذا كانت الكروموزومين أو التكوين الوراثي للكروموزومين غير متماثل. إذا نستطيع كتابة هذه المصطلحات. إذا قلنا عزيزي المتعلم لكتابة بعض المصطلحات التي درسناها من خلال هذه الوثيقة. أولا الصفة النقية. متى نتحصل على صفة نقية؟ إذا كان التمثيل الوراثي للصبغيات متماثل. إذا الصفة النقية هي التي تحمل، هي الصفة المحمولة على الصبغيين أو الصبغيات، إذا كان هناك تماثل وراثي. الصفة الهجينة أو الصفة المختلطة هي الصفة الظاهرة في حالة عدم التماثل الوراثي. ونقصد به هنا بعدم التماثل الوراثي أي أين الصبغيين مختلطين، إحداهما يحوي صفة والثاني يحوي صفة ثانية، وظهور الصفة يبين بأن هذه الصفة هي الصفة الهجينة. نمر الآن أيضا إلى مصطلح آخر يتمثل في الصفة السائدة. عزيزي المتعلم، الصفة السائدة هي الصفة الظاهرة، الصفة التي تظهر إذا كان الآباء أنقياء هي الصفة السائدة. إذن الصفة السائدة هي الصفة الظاهرة في أفراد الجيل الأول، هي الصفة الظاهرة في أفراد الجيل الأول متى
إذا كان الآباء أنقياء. إذا الصفة السائدة أو الصفة الغالبة هي الصفة الظاهرة في أفراد الجيل الأول إذا كان الآباء أنقياء، تسمى أيضا بالصفة السائدة. والصفة السائدة تظهر إما تكون صفة نقية أو تكون صفة أو تظهر عند وجود أيضا عدم التماثل الوراثي وتكون صفة هشيمة لكنها سائدة. إذا عزيزي المتعلم، لاحظ بأن أفراد الجيل الأول كلها كانت ذات لون رمادي هجين، أي تزاوج الآباء. إذا كان الأب أبيض نقي مع الأم رمادية نقية، كانت أفراد الجيل الأول كلها بلون رمادي هجينة بنسبة 100%، مع العلم أن الصفات اللون الرمادي الهجين يظهر في كل أفراد الجيل الأول. نمر الآن إلى بقية التصرفات لنحدد كيف تكون أفراد الجيل الثاني إذا كان التزاوج بين أفراد الجيل الأول الهجناء. إذا كان التزاوج ماذا سيحدث؟ نعم، نمر إلى السبورة الثانية. الجيل الأول، أفراد الجيل الأول عزيزي المتعلم يحويان تكوين وراثي غير متماثل. الأب والأم قلنا بأن يحويان تكوين وراثي غير متماثل، أي أن صفة اللون الأبيض ظاهرة في الكروموزوم الأول، وصفة اللون الأبيض ظاهرة أيضا عند الإناث أو عند الذكور والإناث. الصفة الثانية وهي اللون الرمادي في الكروموزوم الثاني وفي الكروموزوم صفة اللون الأبيض. إذا التزاوج بين أفراد الجيل الأول سينتج عنه أفراد الجيل الثاني بعد حدوث الإخصاب، أي تمر هذه الأفراد بمرحلة تشكل الأمشاج. الأمشاج قلنا أو الأعراس أو الخلايا التناسلية الذكرية والأنثوية. تمر هذه الخلايا بانقسام منسق أوله اختزالي يختزل فيه جزء من الصبغيات لتشكيل الحيوانات المنوية أو ما يعرف بالأعراس الذكرية أو الأعراس أو الأمشاج الذكرية. انقسامي ما معنى ذلك؟ أي أن الكروموزوم الأول يتفرق مر هنا، والكروموزوم الثاني الذي يحوي اللون الرمادي في الجهة الثانية. بالنسبة للبويضات عند الإناث ذكور وإناث، عند الأنثى نفس الشيء، تمر بانقسام منسق. الأول اختزال يختزل فيه عدد الصبغيات إلى 2 ليذهب كل صبغي في جهة، فصفة اللون الأبيض تظهر في بويضة وصفة اللون الرمادي تظهر في بويضة أخرى. ثم رمز الإخصاب، يحدث عملية إخصاب، أي أن هذه النطفة يمكنها تلقيح هذه البويضة، أو هذه النطفة يمكنها تلقيح هذه البويضة، أو هذه النطفة تلقح هذه البويضة، أو هذه النطفة تقوم بإخصاب هذه البويضة لتشكيل 4 أفراد. أفراد الجيل الأول، الجيل الثاني عفوا، الناتجة عن تزاوج أفراد الجيل الأول، حيث تكون الصبغيات مأخوذة من الأمشاج الذكرية، الأمشاج الذكرية والأمشاج الأنثوية، كلها من الأمشاج الذكرية والأمشاج الأنثوية، لتعود الأزواج بشكل عادي. نتتبع الآن الصفات. الصفة الأولى صفة اللون الأبيض، ثم صفة اللون الأبيض نفس الشيء المأخوذة من البويضة الأولى. لاحظ جيدا بأن زوج الكروموزومات متماثل، أي أن الصبغيين يحويان نفس الصفة. إذا هذه الصفة الظاهرة هي اللون الأبيض النقية.
ما معنى صفة نقية؟ أي أن التمثيل الوراثي متماثل، الصبغيين يحويان نفس الصفة الوراثية التي تميز أو التي تعطي أفراد بلون الأبيض. نتتبع أيضا الفرد الثاني مأخوذ من نطفة تحوي صفة اللون الأبيض مع بويضة تحوي صفة اللون الرمادي. هنا عزيزي المتعلم يمكنني تحديد هذا اللون انطلاقا من الصفة السائدة والصفة المتناحية. الصفة السائدة هي الصفة الظاهرة إذا كان التكوين الوراثي مختلف، يعني هنا لدينا تكوين وراثي مختلف، كروموزومين، كل كروموزوم يحمي صفة اللون الأبيض وصفة اللون الرمادي. وقلنا بأن أفراد الجيل الأول كلها تشابهت باللون الرمادي، أي أن اللون الرمادي هو الظاهر، هو الغالب. إذن الصفة الرمادية هي الغالبة في حالة ما إذا كان التكوين الوراثي غير متماثل، لذلك يظهر هذا الفرد بلون رمادي هجين. لون رمادي لأن الصفة الرمادية تغلب أو غالبة عن صفة البياض مع وجود التكوين الوراثي المختلف. نواصل لبقية أفراد. لون رمادي مع بويضة تحوي لون أبيض. نفس الشيء، ظهور الرمادي والأبيض، والصفة السائدة هي صفة اللون الرمادي. إذن ستظهر أفراد رمادية اللون لكنها هجينة، أي أن الكروموسومات مختلفة. الفرد الأخير يتكون من النطفة أو التي تحوي صفة اللون الرمادي مع البويضة التي تحوي صفة اللون الرمادي. هنا ستظهر تلقائيا صفة اللون الرمادي والتكوين الوراثي متماثل، إذن فهي صفة نقية. انطلاقا من هذا الشرح ستتكون لنا أفراد الجيل الثاني. إذا كانت هذه الأفراد 100% مثلا، ستكون اللون الأبيض النقي بنسبة 25%، واللون الرمادي النقي بنسبة 25%. أما بالنسبة للون الرمادي الهجين الذي يحوي تكوين وراثي غير متماثل فيكون بنسبة تقريبا 50%، أي أن أفراد الجيل الثاني تكون بنسبة 25% للون الأبيض النقي، واللون الرمادي النقي 25%، و50% للون الرمادي الهجين. وبهذا نكون قد طابقنا هذا الرسم بالوثيقة التي كانت عندك والموجودة في الكتاب صفحة 106. إذن عزيزي المتعلم، من خلال ما تطرقنا إليه في هذا النشاط سنقوم بشرح أهم المعلومات أو أهم المعارف التي أخذت من خلال هذا النشاط. لاحظ جيدا في هذا التحليل بأن صفة اللون الأبيض نقي. ما معنى سلالة نقية؟ سلالة نقية هي الصفة الظاهرة في أفراد مأخوذة من الآباء والأجداد، يعني آباء وأجداد وأفراد بنفس اللون، إذن نقول بأنها صفة نقية. ولاحظ بأن هذا التمثيل التخطيطي يظهر الصفة النقية باحتوائها على أليلين أو صفتين محمولة على أليلين أو صبغيين متماثلة التمثيل الوراثي. الصفة أيضا الهجينة، لاحظ بأن أفراد الجيل الأول، كل أفراد الجيل الأول هجنة. الصفة الهجينة هي الظاهرة في أفراد الجيل الأول بنسبة 100% إذا كان الآباء أنقياء، يعني إذا كان الأب والأم من سلالة نقية فإن أفراد الجيل الأول يحملون نفس المظهر الخارجي بنسبة 100%، وتسمى هذه الصفة بالصفة الهجينة. أيضا لاحظ عندما نتكلم عن الصفة السائدة أو الغالبة والصفة المتناحية أو المختفية. الصفة الغالبة هي الصفة الظاهرة
في حالة ما إذا كان هناك تمثيل أو غير تماثل وراثي. الصبغيين يحوي صفتين، إذا ظهرت الصفة مثل هنا صفة اللون الرمادي كانت ظاهرة، فإن صفة اللون الرمادي تكون صفة سائدة، وصفة اللون الأبيض تكون صفة متنحية. الصفة المتنحية هي الصفة غير الظاهرة في حالة عدم التماثل الوراثي. إذن راح نقوم بكتابة أهم هذه المعلومات نأخذ من خلال هذه الحصة. إذن عزيزي المتعلم، نقوم باستخلاص أهم المعارف التي قدمت من خلال هذه النشاط، منها الأفراد الهجينة. الأفراد الهجينة هي مجموعة الأفراد التي تحمل الصفتين السائدة والمتنحية في نفس الوقت. يعني أفراد الهجينة هي الأفراد تحمل الصفتين السائدة والمتنحية. الأفراد الهجينة هي الأفراد التي تحمل الصفتين السائدة والمتنحية في نفس الوقت. وذكرنا هنا بأن تشابه أفراد الجيل الأول يدل على صفاء الأمشاج، أي أن الأبوين بصفة نقية. الصفة السائدة الآن هي الصفة الظاهرة في حال ما إذا كان التمثيل الوراثي غير متماثل، أي هي صفة أحد الأبوين والتي تظهر في أفراد الجيل الأول بنسبة 100% وأفراد الجيل الثاني بنسبة 75%. لأن الصفة السائدة هي صفة الظاهرة في أفراد الجيل الأول، هي صفة أحد الأبوين. متى تظهر هذه الصفة؟ تظهر بنسبة 100% في أفراد الجيل الأول. إذا تشابه أفراد الجيل الأول يدل على صفاء الأمشاج، وأيضا يظهر الصفة السائدة أو الصفة الغالبة، وتظهر أيضا في أفراد الجيل الثاني بنسبة 75%. وتظهر هذه الصفة السائدة في أفراد الجيل الثاني 75%. أما الصفة المتنحية أو الصفة المغلوبة أو المقهورة هي الصفة التي تظهر في أفراد الجيل الثاني بنسبة 25%. الآن نقوم بشرح الصفة المتنحية. أو الصفة المغلوبة أو الصفة المقهورة هي صفة أحد الأبوين التي تظهر في أفراد الجيل الأول والجيل الثاني بنسبة 25%. إذا الصفة المتنحية هي صفة أحد الأبوين والتي لا تظهر في أفراد الجيل الأول، وتظهر في أفراد الجيل الثاني بنسبة 25%. وبهذا نكون عزيزي التلميذ قد وصلنا إلى نهاية هذا النشاط، والذي يبين مقر المعلومات الوراثية كما ذكرنا سابقا بأنها النواة، وبالضبط الصبغيات الموجودة في النواة هي التي تحمل عليها المعلومات الوراثية. وهذه أهم المعلومات المقدمة خلال هذه الحصة: أفراد الهجينة، الصفة السائدة والصفة المتنحية. تستطيع أن تنقل من هذه السبورة بعض المعلومات التي ستجدها مناسبة وتجدها وتضيف إليك إضافة جيدة.